الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو ناكل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم وجاروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء أن يكسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقا بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يدير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد تمام حضرات ایک مرتبہ الفاتحہ تین مرتبہ اخلاص اول آخر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم یا رب العالمین ایک مرتبہ اور فاتحہ پڑھ گئے تین مرتبہ اخلاص اول آخر قریب پاک پڑھ گئے ملک پڑھ گئے یا مولا کریم سلام پاک پڑھ گئے تیری بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما آمین یا رب العالمین اس کا ثواب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درجاتاً توفاتاً عقیدتاً نذرانتاً پیش کرتے قبول فرما آمین آپ کے وسیلہ سے تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما تمام صحابہ کرام صحابیات ازواج مطہرات اہل بیت شہداء کربلا شہداء احد شہداء بدر تبع تابعین نبیین صدیقین خلفاء راشدین اشرا مبشرہ کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما یا رب العالمین پیارے آقا امام حسین پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں تمام رفقا کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما یا رب العالمین شیخ پیر عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما یا رب العالمین حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے کلمہ گوشت گزشتہ کے سب دروح کو اس صلاۃ و پیش کرتے قبول فرما یا رب العالمین بالخصوص ساری کلام کا ثواب مغفرت کا ثواب یا رب العالمین عاشقی کے والد روح کو پیش کرتے قبول فرما یا رب العالمین محروم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سلامت عطا فرما یا رب العالمین محروم کی قبر کو جنت کا باغ بنا یا رب العالمین کی روح کو مقام علیین میں جگہ نصیب فرما یا رب العالمین کی روح کو جنت باغ میں سے باغ عطا فرما یا رب العالمین پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار نصیب فرما یا رب العالمین ان کے لیے تمام قبر کا منازل آسان عطا فرما یا رب العالمین پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقہ سے دنیا میں اگر اس سے غلطی کوئی چکی یا مولا کریم پیارا آقا علیہ السلام کے صدقے سے معاف عطا فرما یا رب العالمین تمام مسلمان اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی روح کے صلاۃ و پیش کرتے قبول فرما ان کی روح کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سلام مقام نصیب فرما یا رب العالمین کی روح کو مقام علیین میں جگہ نصیب فرما یا رب العالمین ہم سب کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف عطا فرما یا رب العالمین ہم سب کو 5 وقت کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین ہم سب کی تمام مشکل آسان فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى فتعالى الله
لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيम। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में तमाम मिलकर दुरूद पाक का नज़ारा पेश करते हैं। आइए मिलकर पढ़िएगा मेरे साथ। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल